هل ممكن يبقى فيه عالم أو شيخ بلا مبدأ بلا موقف تحركه الأهواء السياسية تحديدا لأولياء الأمور كيفما شاءت يمينا يسارا؟ هل ممكن لقامة علمية كبيرة أن يتلاعب به ولي أمر مهما كانت منزلته، يعني كما يتلاعب الغلمان بالكرة في الشارع؟ شكرا يا شيعة يا طيبين، جزاكم الله خيرا يا شيعة، يا من أدخلتم السعادة على الصالحين من أهل السنة. فالشيخ بدأ يتلون ويتغير كما تتلون الحرباء، والله لا يليق بك يا شيخ. محور الشر اكتملت أضلاعه: الصليبية العالمية، الصهيونية العالمية، الضلع الثالث الفرس والشيعة. محور بل كمان أنتم ممكن تبقوا مدعومين وممولين. الملف النووي الإيراني بمثابة صفعة شديدة جدا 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 على وجه كل الأنظمة العربية، على وجه كل العرب، كل السنة. فماذا نحن فاعلون؟ سؤال. التنازلات التي قدمها الشيخ حتى يرضى عنه ولي النعم. دول دخلتها إيران بميليشيات: العراق، سوريا، اليمن، لبنان. وهناك دولة دخلتها إيران بالرز وهي مصر. إيران، أمريكا، صهاينة. طبعا الحرب معلنة ضد الإسلام، بالتحديد الإسلام السني، والكلام ده بنقوله بقالنا سنين. لكن أعتقد أن الأحداث الآن أصبحت بتعبر أو بتكشف عن وجهها الحقيقي. أمريكا، صهاينة، إيران بيكشفوا عن وجههم الحقيقي في عداوتهم الواضحة وفي دعمهم لكل ما يحطم الثوابت السنية في المنطقة. هل سينجح هذا الحلف في تحقيق أهدافه؟ أبدا إن شاء الله، على الأقل طول ما احنا عايشين. يموتونا بقى، ولكن إن شاء الله سيأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يا ترى بقى الخدمة دي مدفوعة الأجر صراحة ولا خدمة كده بغباء؟ الله أعلم. المهم أن يتلون، أن يتبدل، أن يتلاعب بدين الله سبحانه وتعالى. مع الأسف يتلاعبون بالدين، يتلاعب بشرع الله عز وجل، لأن ولي النعم يتلاعب به. فلا يليق بك أنت على عتبات الآخرة إن تبقى دي خاتمتك. والله لن يغني عنك من الله شيئا، والله. قل كلمة الحق ولا تخش في الله لومة لائم، ولا تخاف على القصور والسيارات وما تترك للأبناء والأحفاد. انظر إلى ما تتركه لنفسك وما ينتظرك في الآخرة. لكن ده اللي انت بتعمله ده اسمه تلاعب بالدين واستهزاء بشرع الله، بل واستباحة الحرمات والدماء، فهي في عنقك يوم القيامة. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. حسبنا الله ونعم الوكيل.